بيحصل ده غلط خالص، لان مش ما فيش حاجه بتتقدم، والحياه عشان تمشي هتمشي لوحدها، واللي كاتبه ربنا هو اللي بيقول. لكن احنا نعمل احداث ونعمل مشاكل ومشاكل والشعب يخسر والناس تتعب، لا ما ينفعش. العالم كله تعبان، فلازم يحصل عندنا كده. وزي ما بيجي يوم ما كسبان، زي ما بيجي يوم خسران، زي يوم ما شغال ويوم مش شغال، فهي دي الحياة. لكن بسبب حاجة معينة لا، ما بتجيبش إلا خسارة. ومين اللي بيدفع؟ الشعب اللي بيدفع، يعني اللي بيعملوه أنا اللي بدفعه، وأنت هما بيقدموهاش، دول بيأخروها، لأن الحاجات دي ليها ناس. يعني ما ينفعش إن أنا أتكلم في حاجة أنا ما أعرفهاش، هما بيطلعوا برضه يهبلوا عشان شيء ما يعرفهاش. راجل زي العسل وراجل زي الفل، وراجل تمام وخلينا ناكل عيش في الشارع وزي الكل. الأول كانت البلدية بتاخدنا، وكنا لمنظر كل يومين نجري شمال ونجري يمين، لكن من ساعة هو ما مسك البلد زي الكل واحنا زي الكل، وقاعدين بنبيع ونشتري على عيالنا وعلى أطفالنا وعلى كل حالتنا في الشارع. وهو راجل زي الفل والله، عمل لنا كمون ببلاش، وعمل لنا لمنظر حاجات حلوة، وعمل مع شكل الناس. ودوكها كان لمنظر كان ما كان بيدينا ولا يراضينا، وكانت السرقة دايرة والحرامية دايرة، وعايزين يعملوها من جديد الشباب الوسط، وهي البلد زي الفل. حرامية لمنظر كانت بتخش علينا وده وده، والوقت بقى زي الفل، ما فيش أي حاجة. لو بنشوف واحد حرامي في الشارع ياخد مننا حاجة، ولا بنشوف ده ولا بنشوف ده. ومعمر البلد ومخليها حلوة، وعامل كمان وعامل لمنظر مسلسلات وعامل حاجات حلوة، وبيساوي في الأرض وبيساوي لمنظر في الجناين، وبيعمل كل حاجة كويسة. الراجل ماله وحش؟ مش وحش، الراجل زي الفل. واحنا قاعدين ولا في بلدية ولا في حي ولا في حد بيجي كده، ربنا يعليه ويخليه وفي شر المرض. شايف ان البلد دلوقتي احسن من مكانه، والحمد لله دلوقتي الدنيا بقت كويسه، والاستقرار كويس والامن كويس. يعني كل الناس اللي بتعمل الحاجات دي كلها ملهاش مصلحه غير ان هي تضر البلد، والبلد بصراحه يعني مش محتاجه ان الناس دي تضرها اكتر من كده. واللي بيحب البلد يا ريت ما يضرهاش، يعني اللي بيحب البلد وعايز ينزل ويعيش بترابها يا ريت ما يضرهاش. ويا ريت يعني ان احنا نكون في تعاون مع بعضينا ونحب بعضينا احسن من كده. البلد بقت احسن وبقت للاحسن، وان شاء الله بنفسنا ومساعدة كل الناس هيبقى احسن واحسن. الحمد لله دي شايف بلدنا الحمد لله في امن وامان زي الفل، مفيش اي دوشه معانا، واحنا الحمد لله شايفين شغلنا، مفيش حد تعبنا ومفيش حد مضايقنا.